السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم يوميات صفاء دايريز. كيف ما كتشوفوا اليوم بغيت نشارك معكم طريقه ديال التشاميل ديال الزيتون. دونك بالنسبه للناس اللي متابعين القناه غادي يكونوا عرفوا هذا الزيتون هذا. بالنسبه للناس اللي اول مره غادي يشوفوا القناه ديالي فالف مرحبا بكم. بالنسبه لهذا الزيتون هذا انا فايت لي ديجا شاركت معكم الطريقه ديال التوقيت ديالو بالمراحل ديالها كلها، كسوسوا الزيتون كحل اولا الزيتون خضر. درنا الزيتون مسلاله، درنا الزيتون مفلوح، درنا الزيتون كحل بالطريقه الروميه اللي كيتبدل غير الماء ديالو، ودرناه كذلك بالطريقه التقليديه في الخنشه ديال الملح. دونك فوالا كما قلت لكم انا غادي نحاول نشارك معكم ثلاثه الانواع الزيتون بثلاثه طرق ديال التشاميلات، كل وحده مختلفه على الاخرى وكل وحده احسن من الاخرى. كنتمنى بزاف ان هاد الافكار هذه يعجبوكم. هما في الصراحه الطريقه الخاصه ديالي انا، طريقه منهم في الصراحه مستوحاه من الطريقه المراكشيه. كتعرفوا الناس ديال مراكش كيشاملوا الزيتون بواحد الطريقه اللي غزاله بزاف. دونك فوالا انا ما غاديش نطول عليكم، غادي نخليكم مع الطريقه. من قبل كنتمنى ان الناس اللي اول مره يزوروا القناه يشتركوا. مرحبا بكم، الف مرحبا. بصراحه انا معوله عليكم بزاف انكم تساعدوني وتدعموني باش انني نوصل القناه على الاقل ال1000 مشترك، لانكم كيف ما كتعرفوا القانون ديال اليوتيوب باش ان القناه ديالكم اللي مقبوله خاص ضروري يكون عندك 1000 مشترك و4000 ساعه من لي فيو. دونك فوالا انا كنتمنى ان بالنسبه للناس اللي مشتركين يبارطاجيو لاشين مع احبابكم مع صحابكم وحتى هما يشتركوا. وبالنسبه للناس اللي كيشوفوا الفيديو وماشي مشتركين كنتمنى بزاف انكم تكونوا من الناس اللي كيتابعوا القناه. دونك فوالا ما نطولش عليكم، نبداو اول طريقه. دونك بالنسبه لاول طريقه غادي نحتاجو الزيتون كحل، غنحتاجو زيت البلديه، غنحتاجو الثومه، وغنحتاجو الهريسه. بطبيعه الحال ماشي هاد المقادير كلها لان كتشوفوا الثومه هنا كثيره. دونك فوالا بسم الله. دونك بالنسبه لهذه اسهل طريقه، هي بصراحه كلهم ساهلين ولكن هذه اللي ما فيهاش زعما كاينه بزاف ديال المقادير. دونك هنا غادي درنا الزيتون ديالنا، غنديرو هنا الهريسه. هنا عينكم ميزانكم، انا غادي ندير معلقه ونص تقريبا. غادي ناخذ الثومه، هنا غندير تقريبا قياس واحد جوج ضريسات، ونبداو نخلطو. غادي نزيدو شويه ديال زيت البلديه، صافي الزيتون ديالنا هو واجد. هاد الطريقه هذه بصراحه سهله بزاف. انا نسيت ما قلتلكمش قبيله، غادي نخلي لكم لتحت في صندوق الوصف وهنا في الفيديو الفوق الطريقه ديال تقاد الزيتون، وما كنتوش شفتوه تعاودوا تشوفوه باش تشوفوا الطريقه ديال تقاد الزيتون. بصراحه احسن حاجه انا بالنسبه ليا ان الحاجه تصوبوها في الدار عندكم، بحال دابا هاد الزيتون مصوب في الدار. الهريسه حتى هي غنخلي لكم الرابط ديالها مصوبه في الدار. انا دابا مابقيتش كنشري الهريسه ديال الزنقه نهائيا يعني داكشي ما كتكونوش عارفينو كيفاش مصوب. وها هو الزيتون ديالنا، ها نتوما كما كتشوفوا ها هو الشكل ديالو. زعما صدقوني واخا كتشوفوا فيه مقادير قليله الثومه والهريسه وزيت العود ما كيجي غايه في الروعه. دونك هذه الطريقه الاولى. دونك فوالا دابا ندوزو للطريقه الثانيه. غير قبل ما ندوزو للطريقه الثانيه والثالثه واحد المساله اللي بغيت نشير ليها وهي ضروريه. قبيله انا قلت لكم هذا الزيتون هذا ديال الدار، نتوما يسوبو ما يكونش عندكم الزيتون في الدار موقدينه، تقدروا تكونوا شاريينه. الا كنتو شاريين الزيتون فمساله ضروريه خاصكم ديروها، اللي هي انكم خاصكم طيبوا الزيتون. علاش؟ كتعرفوا بيان سور ان الزيتون ديال الزنقه كتكون فيه الصودا، كتكون فيه الملحه، بعضمات كتكون فيه حتى المروه. دونك غادي تجيبوا داك الزيتون تشدوا الماء وديروه كيغلي بوحديتو، ومن بعد تلوحوا فيه الزيتون. اون فوا يبدا يغلي غطفيو عليه وتخليوه في داك الزيتون تخليوه في داك الماء مده ديال 5 ديال الدقائق. دونك علاش؟ باش ان داك الماء غادي يمتص هذاك الصودا ويمتص الملح ويمتص هذيك الموره اللي فيه باش يحلى لكم. انا في هذه الحاله هذه الزيتون اللي عندي ديجا محلي وديجا واجد، داكشي علاش ما درتش هذه المرحله هذه.
دونك فوالا. بالنسبه لهذا الزيتون هذا اللي غادي نحتاجو الاعشاب. انا عندي هنا شويه ديال الزير، شويه الزعتره، شويه ديال الزعتر مطحون، عندي هنا معدنوس طي، عندي هنا ورقه ديال سيدنا موسى، عندي الحامض المصير، ثومه، الهيسه، زيت الزيتون، عندي القزبر والكمون. دونك فوالا على بركه الله. بنفس الطريقه غادي نكبو هنا الزيتون ديالنا. دونك كما كتشوفوا انايا هنايا عندكم جوج الحاجات. الا بغيتو ديو كما درت انا وتحيدوا له العظم ديالو مزيان، ما بغيتوش تقدروا تخليو له العظم ديالو. انا غير ما بغيتش بنادم يتعذب منين يكون كياكل. دونك فوالا اش غادي نديرو، غادي ناخذوا ازير. دونك انا غندير تقريبا هنا قياس واحد المعلقه، معلقه ونص. هنايا عندي الزعتر وهنايا عندي الزعتر. دونك هادو غنخليهم الزيتون الاخر. هنايا الثومه، الحامض المصير، عندي السودانيه، ماشي السودانيه بيسمحوا لي، الهريسه حتى هي غادي نخليها لكم لتحت في صندوق الوصف باش تشوفوا الطريقه ديالها. صراحه كما قلت لكم نعاود نقولها عاوتاني، ما كاين ما احسن من الحاجه اللي مصوبه في الدار على يديكم وكتعرفوا كل حاجه منين جايه وكيفاش دايره انها نقيه. هنايا معدنوس، هنا حاولوا تكونوا شويه سخين مع المعدنوس لان الوصفه هذه كتبغي المعدنوس يكون كتير. صافي ونبداو نحركوا. نسيت زيت البلديه. هنا هذا الشكل ديال الزيتون تقدروا تستعملوه في بزاف د الحاجات. تقدروا تستعملوه مع المشويات، تقدروا تحطوه بحال دابا هذا تقدروا تحطوه في الفطور، تحطوه مع الكوتي. هنايا عندي معلقه ديال القزبر، معلقه ونص، وهنا عندي معلقه ديال الكمون، معلقه ونص. يلا صافي نخلطوا. كيف ما قلت لكم هادو تقدروا تحطوه مع دي سالاد، نهار اللي تكونوا دايرين مشويات، القطبان، يعني تقدروا دائما تحطوهم في الطبله ديالكم وترافق الغداء ديالكم، الكوتي اولا حتى في الفطور. انايا هنايا هاد الزيتون مسلاله كنت ديجا منقده مع هاد الفليفلات، دونك خليتهم هنا باش كيعطيو البنه. تقدروا نتوما تزيدوا فليفلات. صافي وها هو الزيتون ديالنا هذا واجد. ذوقوا حيده نشوف. صافي جا زوين. دونك ها هو الشكل الثاني، انا نقرب لكم باش تشوفوا. ها هو الشكل الثاني حتى هو موجود. دونك دابا ندوزو للطريقه الثالثه. الطريقه الثالثه اش غنحتاجو هذا الزيتون هذا. دونك انا هنايا اختاريت انني ما نحيدلوش العظم، دونك باش ندير شكل بالعظم وشكل بلا عظم. دونك هنا غادي نديرو السودانيه، عندي تقريبا هنا واحد 2 معلقات كبار. عندي هنايا القامه، هنا كاينه شويه ديال التحميره، شويه ديال البزار، شويه ديال الملحه. عندي لي كورنيشون اللي شديتهم وقطعتهم على هذا الشكل هذا طريفات. عندي فلفله مرقده. عندي هنا غندير واحد المعلقه صغيره عامه ديال القزبر، وهنا معلقه ديال الكمون. هنا غادي نحتاجو ورقه سيدنا موسى، الثومه، الحامض المصير، وهنا الاعشاب. هنا كاينه ازيه وكاين الزعتر والزعتر. نخلطوا بعدا هذا الشيء. 1 معلقه كبيره. 1 معلقه. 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 1 معلق
دونك هنا واحد المساله اللي مهمه. هنا عندي حتى الفليفله مقطعه درتها لوينات. دونك هنا الا كنتو عارفين هذا الزيتون هذا مازال غادي يطول معكم بزاف، هاد الفليفله هذه اول حاجه غتشدوها وغادي تشحروها في مقيله مع هاد الاقامه هذه ديال مع هاد التوابل ومع الثومه ومع الحامض وداكشي، غادي تشحروا في مقيله حتى طيب لكم هاد الفلفله هذه، وغادي تزيدوا عليها الزيتون وتشحروها في مقيله. انا حيت عارفه ان هادشي دغيا غادي يسالي ما غاديش يبقى، دونك غادي نديرها غير خضر. فوالا وغادي نزيدوا المعدنوس. بهذه الطريقه هذه الا شديتوها وطيبتوها في المقله، المعدنوس ما تزيدوه حتى للاخير. علاش؟ باش اللون ديالو ما يكحاش ويبقى شاد هذيك الخضوره ديالو زوينه. صافي نخلطوا كلشي، نزيدوا هنا زويته بلديه هاد الطرق هادو صراحه كيجيو غزالين، زعما جربوهم ما غاديش تندموا. وكنتمنى بزاف ان هاد الطرق هادي يعجبوكم، انكم تجربوهم، وانكم سورتو تدعموني وتدعموا القناه ديالي باش حتى انا نحاول نعطيكم دي واحد السلسله ديال هاد التشاميلات الزيتون، لان كاينين بزاف الانواع. كاينه التشاميله بالروز، كاينه بالشاموله اللي غادي تكون طايبه. يعني ان شاء الله غادي نبروبوز عليكم مجموعه ديال الوصفات. دونك صافي، وهي الطريقه الثالثه موجوده. دونك دابا انا غادي نستفهم في الطبيصلات باش نوريكم الشكل النهائي ديال كل شكل الزيتون. وهذا الشكل النهائي ديال الزيتون بشاميل ديالنا اليوم. كنتمنى ان هذه الوصفه هذه تكون عجباتكم، وكنتمنى انكم تبارطاجيوها مع احبابكم، مع صحابكم، مع عائلتكم، وانكم تدعموني وتدعموا القناه باش دائما نقدم لكم المزيد. هنايا كيف ما كتشوفوا ثلاثه الانواع. دونك هذا كان الشكل الاول، الشكل الثاني، والشكل الثالث اللي هو هذا كان زيتون مسلاله. دونك فوالا، بصحه وراحه، ونتلاقى ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديده. سلامه.